السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا صفحة 88 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. عندنا اليوم اكتيفيتي دو ليكتور. غنقراو 1 1 1 1 1 1. هادو كاملين عندهم نفس الصوت اللي هو 1. Je repère, je colorie 1, 1, 1, 1, 1, 1. Et je lis les mots. ونقرأ الكلمات. يعني نلاحظ ديك المقاطع الصوتية نلونها ونقرأ كلمة. بحال دابا هادي. هاد 1. هي الأولى. لو لابان. لو لابان. لو لابان هو الأرنب. هنا 1 هي. La main, la main هي اليد. La main. هنا la peinture, peinture يعني 1. peinture. La peinture هي الصباغة. Le parfum, parfum 1. parfum هي العطر، الريحة اللي كنرشوا علينا. parfum العطر. un copain, un copain 1 هو الصديق، الصاحب. un copain. le timbre, le timbre 1. timbre هو هذاك التنبر اللي كيتسمى الطابع البريدي اللي كيدار في البرا باش كنصيفطوها كنلصقو فيه. لا لون. لا لون 1 هادي ماشي 1. لا لون. ولكن هي مكتوبة فيها جوج حروف. هكاك في مكانو. ها هي لا لون. هنا chemin, chemin ها هي هادي 1 chemin. لا لون هي القمر نسيناه. لا لون القمر. لو chemin هو الطريق. لو chemin طريق. لا fin, لا fin حتى هي عندها نفس النطق ولكن ما طالبناهالناش هنا. ما كايناش 1 ا اي ام، ما كايناش. لا فان ما كايناش هنايا، اذا ما نديروهاش. هنا لو بلان هي كاينه هنا. لا فان هنا هي الجوع. لا فان الجوع. لو بلان هو مثلا كتعمر الطوموبيل، كتمشي للبومبا ديال المازوت كتقول له دير لي البلان، يعني عمر لي كلشي بلان، يعني العموريه ديال ديك الحاجه. لا بالين. بالين 1. لا بالين. لا بالين هي داك الحوت، ديك الحوتة الكبيرة كاع اللي قد السفينة دايرة وكتبقى ترمي من ظهرها الماء، هذيك هي لا بالين. الحوت سميتو. ان غران. ان غران هي البذرة، مثلا كنبغيو نزرعو الزرع ولا هذيك كنرميو البذور، هذيك هي دي غران. ان غران بذرة. لو غافان. شنو هو لو غافان؟ هو الواد، هي لا ريفيير. لو غافان. لو غافان 1. La fumée. La fumée ما فيهاش. le daim. le daim كي ما عندناش ديك ا اي ام هنايا الفوق. le daim. le daim هو الظبي، هو ولد الغزال، هو الظبي الصغير ابن الغزال. واضح. نمر الان للسؤال رقم 2 نشوفوا شنو مطلوب في هذا السؤال. قالك جو لي لي مو، اقرا الكلمات. et je barre l'intrus dans chaque liste. ونشطب على الكلمة الدخيلة في كل لائحة. مثلا هنا لو فران، الفران، الفرامل، الفران. لو فران. لا غين. لا غين هي لا غين هي الملكة. لو فران. لا غين هي الملكة. لا بانتور. لا بانتور هي الصباغة. لو غان هو الكبدة. لو غان. لو غان هو عفوا هو الكلوة ماشي الكبدة. الكبدة هي لا فوا. لو غان هو الكلوة. إذا قلنا لو فران، الفران. لا غين الملكة. لا بانتور و لو غان. إذا كنلاحظوا هادو كامل كيتنطقوا إلا هاد لا لا غين هنا. لو فران، لا بان، لو غان، وهنا لا غين. إذا هذه هي لانترو، هي الكلمة الدخيلة. هنا لا مان.
اليد، لو تران القطار بجوج كيتنطقوا بحال لو بان الخبز، لا لان كنقولوا ان او، اذا هذه اللي ما صالحاش. لا لان هو الصوف. نعاودوا لا مان لو تران لو بان، هذه لا لان ماشي لا لان، لا لان لا لا لان. اذا هذه هي لانتخي الكلمه الداخله، يعني البرانيه اللي ما كتشبهش الاخرين. لو مولان الطاحونه، لو لابان الارنب، لا كوبين ماشي بحالهم، لو سابان بحالهم. نعاودوا لو لابان الارنب، لا كوبين هي الصديقه، لو سابان هو داك شجره التنوب هذيك اللي كنديروا بها، دايره بحال الارز اللي كنديروا بها اعياد الميلاد، اللي كنشريوها لاعياد الميلاد. اذا هادو بحال مولان لابان سابان كلهم بحال، ولكن هذه لا كوبين ماشي بحالهم. هنا لو لاندي، لا لون، le brun, chacun. إذن le lundi، le lundi هو الاثنين. la lune هي القمر. le brun، le brun هو شي واحد اسمر، كنقولوا الاسمر والاسمر. le brun chacun يعني كل واحد. إذا ها كل شيء كيتنطق نفس النطق. chacun un brun un l'un lundi. هنا لا لون ماشي ان اون. اذا هذه اللي كلمه داخله. واضح؟ نمر الان السؤال رقم 3، نشوفوا شنو مطلوب في هذا السؤال. نتبعوا. قال لك جو لي لي مو، جو لي دي مو، اقرا. هانت شنو الفرق ما بين لي مو دي مو؟ لا قلت جو لي لي مو كنقصدوا اقرا الكلمات، ولكن لا قلت لك ديمو بعض الكلمات، شي كلمات اقرا بعض الكلمات اللي فيهم دون سول سيلاب. جو لي دي مو دون سول سيلاب، يعني كلمات، هذه نكره، كلمات من مقطع صوتي واحد. واضح؟ دان، دان شنو قلنا هو الضبي. بان، بان هو تدويشه، جو برون ان بان واحد التدويشه. بلان عامر. فان نهايه. ان هي ممكن نقول واحد. مان اليد. بان خبز. غان، غان هو الكلوة. بلان عامر، حنا درنا هنا عاودناها. بغان اسمر. تخان هو القطر. نعاودو. دان، بان، بلان، فان، ان، مان، بان، غان، بلان، بران، تخان. واضح؟ ندوزو السؤال رقم 4، نشوفو شنو مطلوب في هذا السؤال. لاحظوا جينا قالك جو لي لي مو، اقرا الكلمات. هاد الكلمات اللي عندنا نقراوهم. لو بارفان، لو بارفان العطر والريحه اللي كنرشوا على حوايجنا. لو غافان، شنو هو لو غافان؟ لو غافان هو الواد، الواد جاي من لا ريفيير. لو فيلان، لو فيلان هو شي واحد قبيح كيخسر الهضره فيه البساله. لو فيلان يعني قبيح. لو فران، لو فران هو الفرامل، فران. لو بران، لو بران الأسمر. دمان، دمان غدا. لو ركان، لو ركان هو واحد، هو سمك القرش، هو كاع كيخافوا منه لأنه كياكل حتى البشر. لو ركان كان شي واحد كيعوم حدا بلاصة اللي فيها لي ركان كيقدروا ياكلوه. لاندي، لاندي الاثنين. ان جاردان، ان جاردان الحديقة. امبولي، امبولي بولي هي مؤدب، امبولي هو غير مؤدب، غير مؤدب قبيح كيخسر الهضرة مثلا. ان ماران، ان ماران، لو ماران هو الشخص اللي كيخدم في البحر. ان ماران بحري. ان غران، ان غران هو البذرة اللي كنزرعو بها شي حاجة. ان مولان، ان مولان هو الطاحونة. لا فان، لا فان الجوع. ان تامبر، ان تامبر، تامبر هو الطابع البريدي. نمر الآن للسؤال رقم 5. السؤال رقم 5 نشوفوا شنو مطلوب في هذا السؤال. عندنا قال لك جو لي دي فراز، أقرأ هاد الجمل.
lundi, j'ai vu un poulain sur le chemin du moulin. Lundi, الاثنين, j'ai vu, رأيت un poulain. Un poulain هو واحد الدجاجة. Sur le chemin, في الطريق ديال du moulin, ديال الطاحونة. هذا هو الصورة ديال الطاحونة. إذا قال لك النهار الاثنين راه شفت واحد الدجاجة في الطريق ديال الطاحونة. لو gamin هو الوليد الصغيور. علاش كنقول gamin بحال اللي كنقولوا حنايا برهوش. لو gamin. Tu es encore gamin. Gamin كتبغي تعيش شويه تقول له انت باقي برهوش. Tu es encore gamin. Le gamin قال لك البرهوش tend la main كيتلقى يدو pour prendre le pain باش ياخذ الخبز. مد يديه باش ياخذ الخبز. يعني شي واحد عا كيمد له الخبز وهو مد يديه باش ياخذ الخبز. اذا tend la main. Le verbe tendre يعني مد يديه. Tend la main pour prendre le pain. هنا le peintre كنقولوا على الصباغ وكنقولوا على الرسام. ممكن تقولها على الصباغ وعلى الرسام. لو بانتر هو هذا الصوره ديال لو بانتر ها هو هنا الصباغ. لو بانتر مالو بان لا بورت دو جاردان كيصبغ الباب ديال الحديقه الباب ديال الجريده. وهكا كملنا بطبيعه الحال كما كتشوفوا صفحه 88 الى اللقاء.